أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لا إله إلا الله. ما شاء الله. لن تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله الله ما شاء الله ما شاء الله. إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم. الله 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 ما شاء الله. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله ما شاء الله. جميل ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره ما شاء الله. على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. الله الله ما شاء الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. الله الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله. بارك الله في صوتكم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.